तमाम साथी से गुजारिश है أعوذ मेरे चैनल بالله को من ज़रूर सब्सक्राइब الشيطان करें, हर आने वाली الرجيم. तिलावत को लाइक और शेयर سورة ज़रूर करें. الانفطار जज़ाकुमुल्लाहु खैरा. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك في أي سورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين. صدق الله العظيم.